Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيت بعد طول غياب، توحشتكم بزاف. جبت لكم la recette تاع فلفل محشي على طريقتي اللي jamais jamais نبدلها. نديرو دجاج مع اللحم ولا واش عندكم، دوزنوه bien، بعد تجيبوا روز وتجيبوا صفار بيضاء. الروز ماشي بزاف، مقدار هكذاك ربع مغارف، parce que انا درت بزاف quantité تاع الدجاج. نديروا له بيضة ونحركوهم كامل ونحشيو به الفلفل تاعنا، بما انه وقت الفلفل الاحمر يجي grave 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 بنين، surtout الا كان حار. هنا امي كانت ديرنا في المطلوع، جا grave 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 هايل. مانيش نجامل كعشات ما والله، mais المطلوع تاعها لا يعلى عليه. المرة الجاية ان شاء الله لا كتب ربي نحط لكم وصفه المطلوع تاعها، طريقه سهلة وجدا بسيطة وثمثم يوجد بالخف. وهنا يعني نوريكم فيه، شوف كيش جا. من بعد قليت هذاك الفلفل كامل ووجدته في طبق التقديم كما راكم تشوفوا مع بطاطا purée، وقعدوا لي شوية الدجاج هذيك la farce كربعتها ودرتها كما راكم تشوفوا قليتها. وهذا هو طبق تاعنا تاع نهار اليوم، ساهل وخفيف وصيفي بامتياز. نتمنى الوصفة تكون نالت اعجابكم، ما تنساوش تخليونا j'aime و commentaire وتبارطاجيو هاد la recette مع صحاباتكم، و pourquoi pas تجربوها. سلام.